نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. نحمده على نعمه التي لا تحصى، ونشكره على آلائه التي لا تسقى، ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن التقوى خير زاد وأعظم عدة ومفتاح كل خير وسبب النجاة يوم القيامة. قال الله تعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وقال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أيها الأعزاء، من أعظم أيام الله يوم عاشوراء، يوم أعز الله فيه أولياءه وأذل فيه أعداءه وجعله عبرة للمؤمنين إلى يوم الدين. فقد نجى الله فيه نبيه موسى عليه السلام ومن معه، وأغرق فرعون وجنوده، فكان آية باهرة على أن العاقبة للمتقين، وأن النصر مع الصابرين، وأن الفرج مع الكرب. ولما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وجد اليهود يصومون عاشوراء، فقال: نحن أحق بموسى منكم، فصام وأمر بصيامه. وقال عليه الصلاة والسلام: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. فيا فوز من عمر هذا اليوم، فيا فوز من عمر هذا اليوم بالصيام والذكر وتلاوة القرآن والتوبة والإحسان، وخسر من أدركه فلم يغتنم فضله. عباد الله، نحب أهل البيت، واجبة علينا محبة شرعية. حب أهل بيت محبة شرعية، ونتقرب إلى الله بمودتهم وتوقيرهم من غير غلو ولا جفاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. وقال عليه الصلاة والسلام: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وكما نحب أهل بيت وكما نحب آل بيت، فإنا نحب جميع أصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وتنرضى عنهم أجمعين، فهم خير القرون وحملة الدين، ونقله القرآن والسنة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. وقال عليه الصلاة والسلام:
خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. فنسأل الله أن يرزقنا محبة أهل بيت نبيه صلى الله عليه وسلم ومحبة أصحابه الكرام، وأن يجمع قلوب المسلمين على الكتاب والسنة، وأن يجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. إن الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وأفضل من دعا إلى الله واستقام، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فهي وصية الله للأولين والآخرين، وبها سعادة الدنيا والآخرة، ومن لزمها فاز وأفلح، ومن أعرض عنها خاب وخسر. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بتابعيهم إلى يوم الدين. وقال عليه الصلاة والسلام: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وسيدة نساء أهل الجنة فاطمة. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب للدعوات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ الإسلام والمسلمين من كل كائدين ومن عدوان المعتدين ومن الظالمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا واشف جرحانا واشف مرضانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب للدعوات يا رب العالمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا الله. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. رب أعطي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله رحمكم الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني يذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.